اتكلمت الفنانة زينة لأول مرة عن سبب عدم ظهور أولادها على السوشيال ميديا ووسائل الإعلام، وده من خلال تصريحات إذاعية ليها مؤخرا. بتضايق أما حد يقول لي ممكن توريني ولادك، أنت مالك؟ وأنا طلبت منك إنك توريني ولادك؟ دي حاجة خاصة جدا، والولاد عموما بيكونوا حساسين من ناحية الحسد، وأنا ببذل مجهود كبير قوي إن ما ننزلش صورهم. أنا بتحرم من حاجات كتيرة قوي، إني أنزل كده معاهم بخاف حد يصورهم، أنا بخاف على عيال قوي، ودي حرية شخصية، أنا ما بتدخلش في حياة الجمهور، وهو ليه عندي الشغل مش حياتي الشخصية. لما كنت في الهلال الأحمر المصري عشان فلسطين، وكنت واخداهم معايا عشان اعلمهم، احنا بنروح دار ايتام وعندهم صحاب هناك وبيقولوا عليهم اخواتهم، وما بصورش ده. لكن فلسطين والهلال الاحمر كنت عايزه كله يعلم عياله يعني ايه فلسطين، فضحيت بيهم. عشان كده الموضوع ده لازم نهتم بيه جدا. انا بربي عيالي على انهم يكونوا عيال قويه، يحسوا بغيرهم ويخافوا على الناس ويساعدوهم، وبجاهد مع عيالي انهم ما يتصوروش غصب عني، لانهم زي اي اطفال عايزين تيك توك، سوشيال ميديا وكده. بس انا قلت لهم كريستيانو معاه فلوس الدنيا كلها وابنه معهوش تليفون.